السلام عليكم خوتي، متواجدون في حي Ouest Foire، حي شعبي بالعاصمة السنغالية دكار. معنا جزائري مقيم بالسنغال. السلام عليكم بلال. عليكم السلام ورحمة الله. بلال، يعني راح تورينا حاجة خاصة اليوم، نعطوك الميكروفون. السلام عليكم، مرحبا بكم كامل هنا عندنا في السنغال. كاين حاجة اللي مسهلة هنا علينا يعني في عملية الشراء في juste يعني حانوت صغير في quartier. كما راكم تشوفوا. وين نقدروا نشرو، مش لازم ترفد معاك دراهم ولا l'espèce، يعني juste application سموها Wave ou bien عندك ثاني واحدة اخرى Orange Money. شوفوا كيفاش راح تكون العملية. هاي ليك زعما par exemple نحب نشري وحده تاع jus. السلام عليكم، c'est combien ça؟ 250. Juste هنايا نعمل scanner، عنده الكود هذا هنايا، هاي كيعطي لي اسمه، نعطي له، نحن ناخذ deux، ça fait 500، نعطي له 500 تاعو، payer، c'est bon. هكذا ناخذ العصير تاعنا ونروحوا، يعني مش محتاج ترفد معاك دراهم يعني سهله، وهذه موجودة في كامل المحلات، كامل ال supérettes، حتى يعني ابسط الحلاق تروح لعنده وتخلص بهذا التطبيق. يعني الحمد لله، نتمنى يعني يديروها في الجزائر، تسهل الامور، ما تحتاج ترفد معك دراهم. ومرحبا بكم عندنا، وان شاء الله نربحوا ان شاء الله وهذه هي. شكرا بلال. الله يسترك، صحيت اخ فؤاد.